بسم الله الرحمن وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون. سبحان الله. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ما شاء الله. سبحان الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत कुरान, कारी कुरान। ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. سبحان الله.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. سبحان الله سبحان الله. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد. سبحان الله ما شاء الله. هل من محيص. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. إن في